السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحبابين وعزانين، نتمنى تكونوا تكون بخير وعلى خير. اكون ديا في الفيديوهات تيغمية على خير ان شاء الله. غساد راه نقدم غير تيرمت اللي دي تاش كان طرخه باهره ارتاش كتميم تيغا صيفيه. هاتي يكشم الصيف تبارك الله. راه تحتاج جاكرا تيرام اللي خفيفنين بردنين. نتمنى اكون تعجبتي رمتات. دورت ما يتسجع لايكات النون دونوري اشترك القناه، يشترك يفعل الجرس باش اتيلكم كل جديد. نبدو على بركه الله. ونملغ المقادير في نفس الوقت الطريقه ما نكسرت تنسكا. غيد الا دارنا الصدر نفلوس راه تبيغ الشرائح تبيغ رقيق يقزو من رقيقنين زون الطريقه ياد. بالنسبه نفلوس مش كداري لان تلا داري تقريبا غير نص كيلو نصدر نفلوس. يمكن هاد تسكرم كوني لادند تسكرم الصدر نبيبي يغداروني لا. مهم رتي تبي رقيق ولكن تيدفل اي المرصويات اللي قانين شويه غزيفنين باش تنتكشم العطريه. بالنسبه للعطريه اللي راه نحتاجها داري معلقه مزين نسكن جبير، المعلقه مزين الخرقوم بلدي من الاحسن نتيقه صحي داريا كيت نسميحلان. تيلي درنا معلقه مزين التحميره، معلقه مزين الهريسه. بالنسبه للهريسه يمكن ونور داري ليه البزار نيغد غوره تيري من الحر يمكن اتي تحيدم، ولكن الهريسه تتشكى الدجاج تفلكي. تيلي درنا غنص الحامضه دات نتعصر رنتكا غير العصيرنس. ارنت زيد ميك نرنسم افولوسات سليازير والنور داري لا ليازير نكيهاتي كي غليازير طري والنور داري لا اريتيكا تيزوكني تنغد يزوكني تيكا استعربت الزعترة او لا الزعتر. تيلي دار نغسين الدروسان الثومه اللي نحكات نغل حكاكه رقيقه. ارت زايدي العناصر د ميك نزيت العود تقريبا معلقه مقور نزيت العود د تيسنت توختيميل الاخر عاد تنزيد صافي. راه تخلط العناصر كله راه تخلط مزيان صافي. راسن تكامير البلاستيك نغد غير تدلم الطبقات تجيمد ايت شرمل مزيان. غلقتنا يد اللي ختنوجا ايت شرمل مزيان. نرد نشك انوجد البطاطا اللي اللي نرافق الدجاجان. داد نتاسي البطاطا دات نتبي المرصويات مزينين زون طمكه او رداشك المرصويات غليظن او رداشك رقيقن بزاف. هاتي زون الطمكه نراقيس نتكلم مربع طمكه مزينين صافي. رتنتيكا غيان سميتو المول اللي كشمن سفران سويقا وين الزاج اولا غيكاد غير نكي يخطوين لاطارت. سي غدسين الدروسان الثومه حكوختن ريسني نزيد غير البطاطايات من بعد ريس زيد الطبقات الاعشاب المنسمه اتي ارنزدان دارو عطار اي ولا يغور دارون لي الاعشاب المنسمه ارت زيادم الزعتر نيغد الزعتره تنتنير تفولكين ناسي دميك الزيت اللي سيور ماشي تي العود زيد داست. المهمه تقويت الكميه ني تيكوت شويه زون تسنات المعلق باش البطاطا او راون تلصق صافي. ورات ندالو لا والو رت نشكشم صفران غيكاد اركي غتنوا اشكو اختي اللمر تلاقي ومان تريون تعجن اتي تشكشم او تدلو ولا والو تشكشم صفران اركي غتنوا اتي تقلب الصفر متيدي ختنوا الصفر متيد غيد تلا داري مكلي تزراميه تفلفل تازكارت ديال تخضريت حيد غاس الزريعانس السير دخت مزيان صافي. راتي تبيغ دغمكاد تيقزو مينا اللي مزينين او بزاف تمزي بدون الطريقه يد تقول له بيغس نفس سميتو نفس يقزو من ركيس نسكخ او رباه تشل زون كدا تنتكا غل حشوات وهو تبين باش يغتنكا الطبق تبين تفكلون يفولكين.
من بعد ما اللي تكون لو بيغ درت تسيغيت المقله، قرقيس زيت ليسيور، زيت نباتيه، راسي ضيف كراد الفصوص نتوما اللي حكيخ غير الحكاكه رقيقه. من بعد راه تضيف فلفلان اللي بيغ المرصواتين زون ضمكه، ارت تشحر غضمكه ارت نتحرك غير كي تشحر نور تبيد دمخ تحرك باش التوميان اوراو نجدر هاتي تزرم يتحمر يفلفل، ولكن التومه هاتي تقامه نفس اللون. راه تضيف سميتو جبانيه، الحمص هاتي ديجا السنويخت اللي غينوا مزيان، داتي التاسيم تقم تغوامان يرقد مزيان صافي تسنومت زون مكدا تيتقام تحريرت اركي غاسي اي 6 درهم سيدو دانو مكد ارينوا تفهمتيني نوا. ريس ضيف المعلقه مزين التحميره، المعلقه نتاع الهريسه تيسنت صافي تخلط كلشي، تخلط اركي ينسجم العناصر زون الضمكه. هاتي صراحه سلطه دغير غمكد يمكن تقدم غير غيكا سلطه يفولكين باهره صراحه الله. نكي تعجبي بزاف ني غا تديدا ونسرغ او ريميل سنا الاعجاب النون ولا كني صافي اللي غي كله الحمصه نسحو خسرت يسوى الشرموليان صافي راه سخسيغ ارد تسيغيت المقلايه ضني دهنخت تكدهن ماشي تكمل كميه كثيره الزيت غير تدهن بس الزيت ليسيور. تضيف ماء تجي متركي تحمى مزيان تقن مقيس الشرائح اللي نبي يقزو من اللي نبي نفلوس الطريقه يد زون نشوي الشوايه بلا انا ضغط صاغم الفخار ضغط شوي. الطريقه تشكد ساهل في نفس الوقت تشكد الدجاجه يفولكي يشكد يفتي يشكد يرطب ورينشف، ولكن التسيم العافيه تيتجهدم او تسكر متوسطاني غد تدروس بزاف باش اوروني يطلق الصدرد اوروني يطلق يوامان دغيا دياش كيسوامان يتحمر غسنات الجهات زون دغيكا صافي. من بعد اللي غينوا وفلوس حتى البطاطا تنوا نتسير نتخلط كلشي الحمص اللي نوجد ندي فلفله راس نتزايد افلوس اولا مكلياوني غير غداروني الا الصدر نبيبي تنت يمكن اتي تضيف راس تضيف البطاطا كيما تشوفوا البطاطا ارتي نتاسي ولا انت راس نتزايد هاتي ورتاجن ولا والو صافي نتخلط العناصر مزيان اركيخت كله نخلط صافي راه صيغ غيد زيد غيات الكميه المعدنوس تفلس بغيميك المعدنوس اريك المذاق في نفس الوقت اريك حتى المنظر يطبقن غير قستيلين توقت الالوان اللي صراحه رتيني مدناتي تيولي نرشتن قبل نحليك صافي نتسي التفصيل اللي غير نقدم تيرمت ارقيس نتيكا تيرمت اللي نوجد ارتاش كثير من التفول كارت منا كنت تعجب يكون يعجب لا فيديو نغسد الطريقه اللي سو نقدم غسل امازيغيا او تدوم اي تسجام اي راونتيني بسلامه الفيديو يضني ان شاء الله.